يبا بما ان احنا الان في البر، في ناس يجمعون ويقصرون هم في بيوتهم بسبب المطر. هل يجوز لنا الجمع؟ اتفاق الأئمة الأربعة أن الجمع يكون في المساجد لأجل ألا يتعرض الناس للمجيء والذهاب مع المطر الشديد. أما كون الإنسان في بيته أو في مزرعته أو في خيمته فبالاتفاق لم يجوز الجمع، لأن الجمع إنما جاز لأجل الخروج والدخول. الله. أما الإنسان وهو جالس في بيته أو في مزرعته أو في خيمته فلا يوجد دخول ولا يوجد خروج، فلا يجوز لهم الجمع. نعم، وهذا قول الأئمة الأربعة. ايه. ومن قال بالجمع فهذا قول شاذ. الله يجزاك خير، بارك فيك.